السلام عليكم. فيديو النهارده ان شاء الله هيكون عن ازاي نعمل بيت نور بدورين تحت بعض. لو انت بتشوفنا لاول مره يا ريت تنزل تحت تشترك في القناه، والناس اللي بتشوفنا على طول يا ريت يا شباب ما ننساش لايك للفيديو. قبل ما نبدا شغل لازم تسال نفسك سؤال: السقف الواحد بتاعك انت بتسقطه سقوط كام؟ انا بالنسبه لي لو السقف بتاعي عدل مفيش فيه مشاكل كتير بخلي السقوط بتاعي 13 سم. لو السقف بتاعي فيه مشاكل كتير او عامل زي موج بحر في الحاله دي بخلي السقوط بتاعي النهائي 15 سم. انا بالنسبه لي في الوقت الحالي فالسقوط بتاعي هيكون 13 سم. انت بالنسبه لك السقف بتاعك الى حد ما مظبوط هتسقط 13، في مشاكل كتير هتسقط 15 سم. يبقى السقف الواحد 13 والسقف الثاني اللي تحته 13، يعني كده 26 سم السقوط النهائي للسقفين الاثنين. اول حاجه هنعملها في السقفين ان انت بتحدد السقف اللي تحت الاول. السقف اللي تحت بروزه خارج الحيطه كام؟ انا بالنسبه لي السقف اللي تحت بروزه خارج الحيطه 40 سم. طبعا كل سقف منهم بينور ليد، يبقى كل سقف منهم هنرجع منه 10 سم قيمه بيت الليد. انا بالنسبه لي انا هعمل لك جنب واحد بس لمجرد بوريك مثال، لكن انت بالنسبه لك هتعمل الاربع جوانب عادي. تطلع على السقف بتاعك من كل زاويه في السقف من الاربع اركان بتاخد مقاس على بعد 30 في 30 وتعمل علام من الاربع جوانب، وبتجيب خيط العلام وبتبدا ان انت توصل العلام ده ببعضه زي كده. انت بالنسبه لك هتعلم الاربع جوانب بنفس الطريقه. الخطوه الثانيه هي ان انا اخد السقوط بتاعي. السقفين الاثنين قلنا السقوط بتاعهم كام؟ 26 سم. تختار اي مكان في السقف يعجبك بالمتر بتاعك وبتاخد سقوط على 26 سم وتعمل علامه. ابدا اركب الميزان بتاعي عشان اوزن السقف يكون 26 عشان زاويه الحيطه تركب على ميزان. ركبت الميزان بتاعك، بتطلع وبتنزل بالميزان بحيث توجه الضوء على علام ال 26 اللي احنا عاملينه، وبتجيب خيط العلام وبتبدا توصل العلام ده ببعضه. شديت خيط العلام تبدا تثبت الزاويتين، زاويه الحيطه وزاويه السقف، وبتجيب الزاويه بتاعتك بتبدا تظبطها كده على العلام وبتبدا تثبتها بالمسامير بتاعتك عادي. ابدا اثبت زاويه الحيطه. هنبدأ دلوقتي نركب شريحة الجبس بتاعت السقف. شريحة الجبس اللي احنا هنركبها للسقف هي هتركب 30 سم عشان اوزن واقطع الزيادة على 26 سم عشان تساوي زاوية الحيطة. قبل ما نركب شريحة الجبس دي بتجيب قطع من عود الاوميجا. قطع الاوميجا دي بتركبها على الزاوية من ورا وبتثبتها في مسمار بيمسك الاوميجا في الزاوية اللي في السقف بحيث تربط شريحة الجبس في الاوميجا اللي نازلة، وفي نفس الوقت بتربطها في الزاوية عشان سقوطها كتير عشان تكون متشالة كويس، وتثبتها في الزاوية اللي فوق زي كده تقريبا على كل 40 سم. بتركبها تقريبا مقاس 20 سم. طبعا الشريحة اللي هنركبها دي سقوطها 30، هنصفيها على 26 سم. كده احنا ثبتنا شريحة الجبس بتاعتنا كويس جدا. زي ما الميزان بتاعك راكب هتلاقي الميزان مديك ضوء على شريحة الجبس زي كده، بتقص الزيادة عادي خالص. بعد ما تقطع الجنب بتاعك زي كده بتجيب الفارة بتاعتك وبتبدأ تمشيها على الحرف كده بحيث لو في اي حاجة خفيفة او في حاجة زيادة بتشيلها، وتجيب زاوية الحرف وتبدأ تركبها تحت شريحة الجبس عادي خالص زي كده. وكده انا ركبت زاوية الحرف. هنعمل الاول السقف اللي فوق. هنعمله ازاي؟ زي ما اتفقنا شريحة الجبس اللي احنا مركبينها دي احنا وزناها من تحت وصفناها وظبطناها على سقوط 26، يعني هي من تحت موزونة. ببدأ اخد مقاس من تحت لفوق 13 سم، يعني بقسم الفراغ ده نصين زي كده. تبدأ ترفع الميزان بتاعك لحد ما تخلي الضوء يلمس العلام ده ال 13 سم، وظبطت الضوء بتاعه او وجهت الضوء بتاعه على علامه 13 سم اللي انا قسته من تحت، واداني ضوء على شريحه الجبس. وبتجيب خيط العلام وبتبدا توصل العلام ببعضه اللي هو ال 13 من اليمين وال 13 من الشمال زي كده.
علمت الجنب بتاعك زي كده، بتبدا تجيب عود زاويه وبتظبط الزاويه بتاعتك على العلام كده. الزاويه اللي احنا هنركبها دي هتتربط من جوه، يعني من ورا مش من قدام زي كده. وكده انا ثبت الزاويه زي ما قلت لك، بس من الظهر مش من قدام. الزاويه دي هي اللي هتشيل بيت النور الاول اللي فوق. نيجي بقى لبيت النور الاولاني اللي فوق، البروز بتاعه انت عايزه كام؟ ابرز البروز اللي انت عاوزه. انا بالنسبه لي البروز بتاع السقف الاول هيكون النهائي 30 سم. طبعا هو بينور ليد، انا بالنسبه لي هرجع 10 سم قيمه بيت ليد، يعني تيجي من اول الجنب وتبدا تاخد مقاس على بعد 20 سم. المقاس ال20 ده بتبدا تاخد 20 في 20 من الاربع اركان وبتوصل العلامات ببعضيها. طبعا انا باخد 20 واحده وبشد خيط لان انا بعمل جنب واحد بس، لاني بديك مثال. وصلت العلام، بتجيب الزاويه بتاعتك بتبدا تظبطها كده على العلام بتاع السقف وبتثبتها بالهيلت بتاعك عادي خالص. هنبدأ دلوقتي نركب شريحة الجبس بتاعت بيت الليد من الداخل. طبعا احنا مركبين الزاوية وساقطين بيها او وزنينها على 13 سم. الشريحة دي هتتوزن، هتتقطع نهائي، هتكون على 13 سم، بس وانت بتركبها سقوط 15 سم على الاقل. كده احنا ركبنا شريحة الجبس اللي هي ال 15 سم. الميزان زي ما هو راكب مكانه مديك ضوء على ال 13 سم. هنبدأ دلوقتي ان احنا نقطع الزيادة. بعد ما بتقطع الشريحة الخارجية وبتنضفها كده خلاص احنا مش محتاجين الميزان في حاجة، تقدر ان انت تفصل الميزان دلوقتي. ونبدأ دلوقتي نركب الزاوية اللي تحت شريحة الجبس. كده احنا ركبنا الزاويه اللي تحت. هنبدا دلوقتي في مرحله ان احنا نقفل البطن. هنبدا نركب انهي شريحه؟ هنركب الشريحه بتاعه السقف اللي فوق الاول. ليه؟ لان انت لو ركبت الشريحه بتاعه السقف اللي تحت هتيجي تخش تربط الزاويه اللي ورا، مش هتعرف تربطها لان المكان ضيق وهي هتكون بارزه 10 سم قيمه بيت الليد. فالافضل ان انت تركب الشريحه بتاعه السقف الاول. كده احنا ركبنا شريحة الجبس بتاعت بطن بيت النور. هتجيب قطعة زاوية وتبدأ تثبت الزاوية بتاعت الحرف بتاعت وش بيت الليد الخارجي. ركبت الزاويه بتاعت الحرف. قبل ما تركب شريحه الجبس الخارجيه اللي هي ال6 سم، بتمسك عود الزاويه ده من اول الجنب لاخره، بتمسك العود وتقلبه لبره سنه. ليه؟ عشان كتر تربيط المسامير اللي احنا ربطناها خلت عود الزاويه اتقلب لجوه سنه، فعشان لما تركب الشريحه تيجي معاك عدله، ما تجيش مقلوبه للداخل، فبتمسك عود الزاويه من اول الجنب لاخره بتفرده للخارج شويه زي كده. وبتجيب شريحة الجبس ال6 سم، بتبدأ تظبطها كده على السقف بتاعك وبتبدأ تربطها من تحت عادي خالص بالفارة بتاعتك، وبتنظف الحرف بتاع بيت النور كله. هننزل على السقف اللي تحت، هنروح قافلين شريحة الجبس بتاعت بطن بيت النور. بتجيب الزاوية بتاعت وش بيت الليد وبتبدأ تثبتها على الحرف عادي. نفس اللي عملناه فوق، بتفرد الزاوية كلها من أول الجنب لآخره، وبتجيب شريحة الجبس الخارجية وبتبدأ تثبتها عادي. وهي دي طريقة عمل بيت نور بدورين. اللي انا بعمله ده مجرد مثال، يعني انا شغال على جنب صغير، فشريحة واحدة ركبت قفلت الجنب، لكن لما بيكون جنب طويل ببدأ اخد مقاس من اول الجنب وبتعمل علام، وكذلك الامر من اخر الجنب بتاخد مقاس من الحيطة لحد نهاية بيت النور وبتعمل علام، وبتشد خيط على الحرف وبتعمل علام بحيث تقطع الزيادة عشان وش بيت النور يكون ماشي قطعة واحدة مستقيم. طبعا كل التفاصيل البسيطة بتاعت ازاي تعمل بيت نور عامة انا عامل لك ليها فيديوهين هسيبهم لك فوق في علامة الاي. في حالة ان انت مطلوب منك تعمل 3 تسقف، يعني فلات الاول وتحتيه بيت نور بدورين، هتعمل ايه؟ هتعمل نفس اللي احنا عملناه. اول شريحة جبس بتركبها بتسقط بيها سقوط ال3 تسقف، قيمة الفلات، قيمة السقف الاولاني، قيمة السقف الثالث. يا رب الفكرة تكون وصلت. وكده الفيديو بتاعنا هيكون خلص. يا ريت يا شباب ما ننساش لايك صغير للفيديو، وان شاء الله باذن الله تعالى اشوفكم الفيديو الجاي. سلام عليكم.